يا جماعة بنحتفل الليلة باخونا علي عدلان. علي عدلان ده من الناس الاعضاء المهمين جدا في منتدى العيلفون. منتدى العيلفون طبعا هو لما بدا بناس الرياض هنا، لكن ناس ابو ظبي لما دخلوا في المنتدى عملوا دفعه كبيرة جدا. فمن ضمن الناس يعني ساهموا بافكارهم وبارائهم وبتدخلاتهم هو اخونا علي. انا التقيت به مرات كثيرة جدا، لكن دائما كنت لما الاقيه بلاقيه مع ناس احمد الضايع في العيلفون. واحمد الضايع طبعا عندنا به علاقات تاريخية قديمة جدا، فدائما في العيلفون الناس مع احمد الضايع ده او احمد الراغي زي ما بيقولوا، الرايع، احمد الرايع، فديل بيكونوا يعني حتى في العيلفون بتكون عندهم سمعه كبيرة وعندهم تاريخ جميل واحترام كبير جدا من الناس. فنحن باسمكم بنرحب باخونا علي في هذه الجلسة. طبعا الجلسة دي اتعملت كده سريع، والزبير كلمنا بس الليلة لو كانت الترتيب كان ممكن يكون احسن من كده، لكن برضو الحاجة اللي دائما بتحصل كده سريع بتكون الجلسة فيها جميلة جدا. ونشكر اخونا الزبير على انه اتاح لنا فرصة نلتقي باخونا علي. وعلي من الناس المؤثرين في المنتدى، يعني مرات في اشياء بتحصل وراء الكواليس الناس ما تكون عارفينها. يعني انا التقيت به قبل كده في العيلفون، وكنا بنحاول نجمع الناس في مجموعة من الشباب كانوا بيخشوا المنتدى ويطلعوا ويعملوا شغب كده. هو كان من وراء الكواليس دائما بيحاول يجمع الناس وبيعمل تحركات مافية كثيرة جدا مع من الرياض ومن ابو ظبي وفي العين وفي العيلفون.